طيب، هي الهجمة الأمنية زي ما قلنا هي بدأت من آخر 2013 ومستمرة لحد دلوقتي. و آم، واخدت كذا شكل. الشكل الاساسي فيهم اللي احنا يعني اللي هما بيتطوروا فيه وبقوا بيقولوا بشكل واضح انه احنا بنستهدف الحاجات دي وبنستهدف الناس دي. هي فكرة الهجوم على مواقع المواعدة دي والديتنج ابليكيشنز ويب سايتس، انه هما بيدخلوا بيعملوا حسابات وهمية وبيستدرجوا الناس، يعملوا لهم أفخاخ إلكترونية، يتفقوا معهم على ميعاد يتقابلوا فيه ومكان، يروحوا يقبضوا عليهم ويتهموهم باعتياد الفجور والإعلان عن ممارسة الفجور. ومحاكم أول درجة تدي حكم أحكام قاسية، ومحكمة الاستئناف تقلل الحكم شوية أو تدي براءة. ده يعني بشكل أساسي اللي احنا راصدينه. أكتر من 200 بني آدم اتقبض عليهم بالشكل ده واتحالوا للنيابة على الأقل في حاجات شبيهة. الدورات القضايا دي سريعة جدا. وطبعا جوه ده يعني كل الاشخاص اللي بيتقبض عليهم دول بيتعرضوا لمعامله مهينه جدا جدا جوه الاقسام، ضرب و آم، اهانه ومنع من حقوق شبه حقوق زيارات او حاجات كده. تهديد دايما بالعنف الجنسي، تنفيذ بعض التهديدات دي لدرجات مختلفه. في النيابه طبعا. والهجمة دي بتحصل دلوقتي ليه؟ احنا عندنا يعني نقدر نقول تخمينات، ما عندناش اسباب. ما عندناش استنتاجات قاطعة م-م. حوالين الاسباب. التخمينات المختلفة دي كلها بتدور في فلك انه ده جزء من اللي النظام الحالي عايز يروج بيه لنفسه عن دوره في حماية الأخلاق وكده. وده برضو شوية مرتبط بحاجة تانية، بفكرة خلق الفزع الأخلاقي دي. فهي ليها بتضرب أكتر من عصفور بحجر واحد. أنا بحمي أخلاق المجتمع وقيمه وكذا، وفي نفس الوقت دايما حالات الفزع الأخلاقي دي يعني بتظهر في أوقات أزمات شديدة حقيقية ليها علاقة بمشاكل اقتصادية، بمشاكل تضييق على الحريات عامة. فهي استراتيجية إلهاء برضو يعني. ان الناس ما تبصش على المشاكل اللي الدولة مسؤولة فعلا فيها والمفروض تتدخل فيها، فالدولة تقول انا بتدخل اهو. وبعد بس انا عندي يعني مش متأكد قوي من الارجيومنت ده، يعني الطرح ده جزء من احساسي بدولة ما بعد 3 يوليو، انه ده موقف اصيل عندها مش ادعاء. يعني مبارك كان بيستخدم النوع ده من الحاجات فعلا إلهام. هو ودوائره المقربة اللي كانت بتحكم فعليا، يعني أقصد مش خافي على حد إنه 2 من أطول الوزراء اللي خدموا في حكومات مبارك، واحد قعد 18 سنة والتاني كان قعد 12 13 سنة أكتر كمان، وكان نائب رئيس مجلس وزراء وأمين عام الحزب الحاكم، إنه كان معروف في الأوساط بغض النظر عن ده حقيقي ولا مش حقيقي إنهم مثليين. فتركيبة الحكم ساعتها ما كانش فيها أو ما تديكيش انطباع إنها عندها موقف حقيقي معادي بالضرورة أو مستعد، معادي غالبا لكن مستعد يعني يعمل مجهود في القضية دي. أنا تقديري إنه السيسي والمجموعة اللي حواليه دي تركيبتهم الحقيقية. يعني دي مش ادعاء، هم عاملين كده. هم جايين من موقف رجعي محافظ تجاه حاجات كتير جدا، وده بيفسر على سبيل المثال التوسع في قضايا ازدراء الأديان في نفس التوقيت اللي هي لا تتوقف. يبان في موقف الدولة أو ادعاء الدولة موقف داعم لحقوق الأقليات وتحديدا الأقباط،
وزيارة للكنيسة ومش عارف ايه، لكن في نفس الوقت الجلسات العرفية اللي بتتعمل للأقباط في وقت السيسي أكتر من أي وقت تاني. فبالنسبة لي الادعاء في حالة النظام الحالي هو لما بيقدم نفسه باعتباره نظام تقدمي أو عنده منفتح على قضايا، بما فيها أنه يعمل استراتيجية لمناضل العنف ضد المرأة، بس تعملش أي حاجة. وأنه يروح يروح الكنيسة يسلم على البابا يوم العيد، بس ما يسمعش القداس، لأنه هو شخصيا دي قناعتي، هو ما يقدرش يسمع عن عذاب المسيح، ما يقدرش يقعد في حتة يسمع الكلام ده صعب جدا عليه كشخص وكمؤسسة حاكمة. فأنا تقديري إن هو ده بيعبر عنهم، بيعبر عن قناعاتهم بشكل فعلي، ما هوش ادعاء ولا حاجة. يعني في الآخر مش هنقدر نثبت أي حاجة من دول، بس أنا حاسس إن هو دي قناعتهم فعلا. هو بيتهيألي اللي انت بتقوله ده منطقي شوية، وهو له علاقة أظن كمان رد الفعل على يناير. كنت لسه عايزة أسأل بيتهيألي إنه لأنه يناير زقت قوي المسطرة في المناقشات دي وفي القناعات دي وطرحت بدائل كتيرة قوي في الحريات تحديدا يعني، وفي حاجات تانية برضو، يعني حتى في النماذج الاقتصادية في حلول لمشاكل اقتصادية، بس بالذات في قضايا الحريات كان الخطاب أوضح وأتقل ومتماسك. فأظن إن جزء من ده كبير بيبقى رد فعل، وده بيبان برضو شوية في التغطية الإعلامية، بالذات في تغطية الحوادث اللي في أول الهجمة الأمنية، إنه هو الظاهرة اللي جت مع الثورة فجأة دي بقت الظاهرة اللي جت مع الثورة. وده بان شوية في كذا حاجة من الحاجات اللي كانوا بتنشرها الحاجات الصفراء، يعني اللي بتغطي عادة الهجمة الأمنية، يعني انه دي ظاهرة طلعت مع، وهي جزء طبعا من شيطنة الشباب بشكل عام يعني. بس في تفسيرات تانية ليها علاقة برضو بعودة الشرطة طبعا، يعني بانه الشرطة بتحاول ترجع فزي وتقول انها لا هي مش بتحاول، رجعت وعايز تقول صح من المؤسسات الدولة القليلة اللي فيها استثمار مادي ضخم جدا، يعني أجهزة تصنت وكل ده لازم يشتغل. يعني أقصد ده جزء كمان الواحد لازم يفهمه في التعامل مع مؤسسات الدولة. إذا بتدي جزء من مؤسسات الدولة بيروقراطية أو أمنية أدوات سواء تشريعية أو مادية أو تكنولوجية، هيستخدمها. يعني قصدي يستخدمها كويس في حاجة مفيدة، يستخدمها وحش لكن هيستخدمها. ولما يبقى عندك جزء من وزارة الداخلية اسمه بوليس الآداب بالظبط، هينزل يجيب قضايا دعارة، وهينزل يجيب قضايا المسلمين، يعني شغلته في الآخر هيعملها، وعنده فلوس وعنده أدوات كتير فيه. هم رجعوا طبعا، هم رجعوا وبقى ده ظاهر مثلا قوي في، يعني احنا رصدنا ازاي مثلا اتطور الملاحقة الأمنية دي، فإنه القضايا تبدأ من إنه ورد لنا معلومات إنه دول شبكة مثليين أو إنه كذا، لأنه في الآخر بقت الدباجة في القضايا الأخيرة إنه في إطار حملة شرطة مباحث الآداب ضد مواقع المواعدة ومواقع الإنترنت الخاصة بالشواذ اللي بتنظم في إطار الهجمة على شبابنا وعلى الأخلاق. إحنا عملنا حسابات علشان الإيقاع بالأفراد دول، بقى خلاص بشكل واضح وظاهر إنه دي هجمة من الشرطة من مباحث الآداب ضد المواقع دي. هم ما بيخجلوش إن هم يقولوا كده، وما بيخجلوش إن هم يقولوا إن هم يستدرجوا الناس، وإن هم بيختلقوا جريمة ما وقعتش، وبيحاسبوا الناس على حاجة، على ممارسة جنسية لم تقع، ويعني كلها حاجات لا يخجلوا منها إطلاقا. يعني